هذا فريق عمل البريد برج باجي مختار يقضي نهاية أسبوع ببلدية تيمياوين، نهاية أسبوع مملوءة بالمتاعب، لعله يعود إلى العمل نشيطا ليؤدي ما عليه تجاه المواطنين وزبائنه الكرام. يقودهم المخضرم كينا محمد السائق، سائق السيارة، بجانبه السيد هرمط محمد، وبجانبه عباسي أحمد، والعمدة اللي راهو جالس أبو علا الرشيد. يبدو أنهم في نهاية أسبوع مليئة بالمرح، يقضون يعني المتاعب تاعهم ولا شو يسموه كيفاش نعبروا ما عرفتش كيفاش نعبروا هذا المنظر الجميل هذا. متاعب الاسبوع، متاعب الاسبوع، بارك الله. من اجل تجديد النية في العمل والجد تلبية حاجيات المواطن او الزبون، حاجيات الزبون. ايوه بارك الله فيك سي محمد هرماط. ما شاء الله منظر ربيعي وخلاب جدا. ها والله المريقل قال لك سي على ال facteur نتاعنا، والله المريقل خاص يجيب البراوات تاعو هنايا. ها والله المريقل.